نحن خلصنا خلصنا اللقاء ساعة ونص عن جد هلكني، بس احلى لقاءات عملناها. استمتعت، بشكرك. انا استمتعت بحضورك كثير عن جد مدرسه. بدي اقول لكل الموجودين بال group، اول شيء انا مبسوط انه انا معهم بال group، وهلا اكيد رح رد على كل اللي حكيونا. عضو الجديد ب group نا مشرف جدا، اذاعي واعلامي كبير، رالف. يعني عم بتخجليني كثير، ميرسي كثير، انت الكبيرة. Thank you.